هاتوني زيان عالي وتزهالي، شوفونا كيف رح نصير وتبكيش لفها. واللي بغينا يجي معنا ويا الزيت ايدينا جملنا على السرقة ما تربينا. يشهد رب على كلامي وتونيزي انا غالي، والبوليس خاف منا والميليتر دافع عنا. رايس مخلوق ماشية من غير رجوع، عالم بينا مغروم ولمتنا ما تفنا، والله ما تفنا. تسهى تونيزي انا عالي وتسهالي شوفونا كيف رح نصير وتبكيش لفها. واللي بغينا الجمعة ويا الصيف ايدينا جميلنا على السرقة وتربينا. يشهد رب على كلامي وتونيزي الغوالي، والبوليس خبينا والميليتر دافع عنا. الحكاية كلها قدام التسعينات، سرقة ونهبة وخطفة برشا فيها البلاد. لي حلف امه يشد الحبوسات ويتعذب برشا ايامات، خاطرو قال الحقيقة. جاء النهار اللي قرينا وفهمنا وتربينا، والحزب يدغب فينا يعني مش باش تفك علينا. رايس مخلوق ماشية من غير رجوع، العالم بينا مغروم ولمتنا ما تفنا، والله ما تفنا. تسهى تونيزي انا عالي وتسهالي، شوفونا كيف رح نصير وتبكيش لفها. واللي بغينا يجي معنا ويا الصيف ايدينا جميلنا على السرقة ما تربينا. ويشهد رب على كلامي وتونيزي الغوالي، والبوليس خبينا والميليتر دافع عنا. رايس مخلوق ماشية من غير رجوع، العالم بينا مغروم ولمتنا ما تفنا، والله ما تفنا. رايس مخلوق ماشية من غير رجوع، العالم بينا مغروم ولمتنا ما تفنا، والله ما تفنا، والله ما تفنا، لا تفنا. لا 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 لا
ها تمشي. لا تمشي فينا معبي ولا فينا ما معبي. برق بعضهم نسرين يا مرحبا. Allez, pour ces familiales. Beaucoup بعضكم. اي نو فايل بلا فما حدا دوسي في برق بعضهم. خارق العادة. برق بعضهم بايك. احكينا على التلفزيون ها. لا خويا بالاخت انا قصدنا اللي نحن هكاك. غدوة في الطيارة عن 4 سوايع. باش تحط فلسة هاتو هات شدك. شوف بوك جاب لك قال له I speak very well English. Bon, vous avez parlé anglais. هيا تراح عنك بوك تعليق اخبار اسف. ها كونتر جور تراه يا مدام خلي ما وين مدام لا تكتب برشا. ها Papa. وي Notre papa. وي هذا باش درت السيد الرئيس. ها نسيت نوصل نسيت. اوصل نسرين شوف. دانكشان صوركم دانكشان نعملكم تصويره. دانكشان نزل دانكشان. واشنطن. كنا حليمة البارح احنا بالكرهبة ويصور هذاك شو اسمه المصور. خرجنا البارح الصباح. قالت لي المريض يقول لي راهو قالت لي دولي المريض بالتصوير. خذي بالباب. واش يصور؟ يعني الفم ونخرج ونفرقوا هاي زين اليوم برشا عباد وبرشا عفش وكيفك هيك. وين؟ هو بالوحد. ما يخرج معنا. لا على الجماعة. اي تو امشي معنا. أنا مسرع منهم بالبعيد ونشرحوا 10 شرح معاهم جلسة عمل بك. شنو العشر؟ هسه هكا وتري عارم وما شكون الآخر وشكون الآخر. عارم عشوني. عارم ما يخرج. رجال الأعمال. اقترح لي وبنت في زون تونسي. نفس كلمة وتمثيل الموضوع منها هذا. شكون يكون على هذا وغيره. كلهم بالكدا كلهم. حتى الناس من الشعب عنده سين عنده لو دويان عنده 30 شو اسمه روتيل شوف البابي. ريت كارتا. Qu'est-ce que tu bois? في الشارع. مروحين تو مروحين. Il boit du whisky blue label. ما في سيد. جاي لحدانا باش تجيو لحدانا جاي لحدانا لا تصدق هاكا صوت الباغ كله. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الشعب التونسي، نكلمكم اليوم ونكلمكم الكل في تونس وخارج تونس، نكلمكم بلغة كل التونسيين والتونسيات. نكلمكم الآن لأن الوضع يفرض تغيير
تغيير عميق، نعم تغيير عميق وشامل. وأنا فهمتكم، نعم أنا فهمتكم وفهمت الجميع، البطال والمحتاج والسياسي واللي طالب مزيد من الحريات، فهمتكم وفهمت الكل. لكن الأحداث التي جارية اليوم في بلادنا ما هيش متاعنا، والتخريب مش من عادات التونسي المتحضر، التونسي المتسامح. العنف مش متاعنا ولا هو من سلوكنا، ولا بد أن يتوقف التيار، يتوقف بتكاتف الجهود الجميع، أحزاب سياسية، منظمات وطنية، مجتمع مدني، مثقفين ومواطنين، اليد في اليد من أجل بلادنا، اليد في اليد من أجل أمان كل أولادنا. سيكون التغيير اللي أعلن عليه اليوم استجابة لمطالبكم اللي تفاعلت معها وتألمت لما حدث شديد الألم. حزني وألمي كبيران، لأني مضيت أكثر من 50 سنة من عمري في خدمة تونس في مختلف المواقع، من الجيش الوطني إلى المسؤوليات المختلفة، و23 سنة على رأس الدولة. وكل يوم من حياتي كان وما زال لخدمة البلاد، وقدمت التضحيات وما نحبش نعددها، كله تعرفوها. ولم أقبل يوما وما نقبلش باش تسيل قطرة دم واحدة من دماء التونسيين. تألمنا لسقوط ضحايا وتضرر الأشخاص، وأنا نرفض أن يسقط المزيد بسبب تواصل العنف والنهب. أولادنا اليوم في الدار ومش في المدرسة، وهذا حرام وعيب، لأن أصبحنا خايفين عليهم من عنف مجموعات سطو ونهب واعتداء على الأشخاص. هذا إجرام مش احتجاج، وهذا حرام. والمواطنين كل مواطنين لا بد أن يقفوا أمامهم، وإحنا أعطينا التعليمات ونعول على تعاون الجميع حتى نفرق بين هذه العصابات والمجموعات من المنحرفين الذين يستغلون الظرف، وبين الاحتجاجات السلمية المشروعة التي لا نرى مانعا فيها. وأسفي كبير، أسفي كبير وكبير جدا وعميق جدا، عميق جدا. فكفى عنفا، كفى عنفا. وأعطيت تعليمات كذلك لوزير الداخلية وكررت، واليوم نأكد يزي من اللجوء للكرتوش الحي. الكرتوش مش مقبول، ما عندوش مبرر إلا لا قدر الله حد يحاول يفك سلاحك ويهجم عليك بالنار وغيرها ويجبرك على الدفاع عن النفس. وأطلب من اللجنة المستقلة، وكرر، اللجنة المستقلة التي ستحقق في الأحداث والتجاوزات والوفيات المأسوف عليها تحديد مسؤوليات كل الأطراف، كل الأطراف بدون استثناء، بكل إنصاف ونزاهة وموضوعية. ونستنى من كل تونسي اللي سندنا واللي ما سندناش باش يدعم الجهود، جهود التهدئة والتخلي عن العنف والتخريب والإفساد. فالإصلاح لازم الهدوء، والأحداث اللي شفناها كانت في منطلقها احتجاج على أوضاع اجتماعية كنا عملنا جهود كبيرة لمعالجتها، ولكن ما زال أمامنا مجهود كبير، مجهود كبير لتدارك النقائص. ولازم نعطي لأنفسنا جميعا الفرصة والوقت باش تجسم كل الإجراءات الهامة التي اتخذناها. وزيادة على هذا كلفت الحكومة، اتصلت بالسيد الوزير الأول باش نقوم بتخفيض في أسعار المواد والمرافق الأساسية، السكر، الحليب، الخبز إلى غير ذلك. أما المطالب السياسية قلت لكم أنا فهمتكم، أي نعم قلت لكم أنا فهمت، وقررت الحرية الكاملة للإعلام بكل وسائله، وعدم غلق مواقع الانترنت، ورفض أي شكل من أشكال الرقابة عليها، مع الحرص على احترام أخلاقياتنا ومبادئ المهنة الإعلامية. أما بالنسبة للجنة التي أعلنت عليها منذ يومين، ننظر في ظواهر الفساد والرشوة وأخطاء المسؤولين، باش تكون هذه اللجنة مستقلة، نعم باش تكون مستقلة، ونحرص على نزاهتها وإنصافها. والمجال مفتوح من اليوم لحرية التعبير السياسي، بما في ذلك التظاهر السلمي، التظاهر السلمي المؤطر والمنظم
التظاهر الحضاري، فلا بأس حزب أو منظمة يريد تنظيم تظاهرة سلمية يتفضل، لكن يعلم بها ويحدد وقتها ومكانها ويعطرها ويتعاون مع الأطراف المسؤولة للمحافظة على طابعها السلمي. نحب نأكد أن العديد من الأمور لم تجري كما حبيتها بكل صراحة، كما حبيتها تكون، وخصوصا في مجالي الديمقراطية والحريات. وغلطوني أحيانا، أنا مش شمس مش أزرق على كامل جبران طلب الحرية، غلطوني أحيانا بحجم الحقائق وسيحاسبون. نعم سيحاسبون. ولذا أجدد لكم وبكل وضوح راني باش نعمل على دعم الديمقراطية، على دعم الديمقراطية وتفعيل التعددية. نعم على دعم الديمقراطية وتفعيل التعددية. وسأعمل على صون الدستور، دستور البلاد واحترامه. نحب نكرر هنا وخلافا لما ادعاه البعض أني تعهدت يوم 7 من نوفمبر بأن لا رئاسة مدى الحياة، لا رئاسة مدى الحياة. ولذلك فإني أجدد شكري لكل من ناشدني للترشح لسنة 2014، ولكني أرفض المساس بشرط السن للترشح لرئاسة الجمهورية. أننا نريد بلوغ سنة 2014 في إطار وفاق مدني فعلي وجو من الحوار الوطني ومشاركة الأطراف الوطنية في المسؤوليات. تونس بلادنا الكل، بلاد كل التوانسة، تونس نحبوها وكل شعبها يحبها ويلزم نصونوها، فلتبقى إرادة شعبها بين أيديها وبين الأيادي الأمينة التي سيختارها لتواصل المسيرة التي انطلقت منذ الاستقلال والتي وصلناها منذ سنة 1987. ولهذا سنكون لجنة وطنية تترأسها شخصية وطنية مستقلة لها مصداقية لدى كل الأطراف السياسية والاجتماعية للنظر في مراجعة المجال الانتخابية ومجال الصحافة وقانون الجمعيات إلى غير ذلك، وتقترح اللجنة التصورات المرحلية اللازمة حتى انتخابات سنة 2014، بما في ذلك إمكانية فصل الانتخابات التشريعية عن الانتخابات الرئاسية. تونس لنا جميعا فلنحافظ عليها جميعا، ومستقبلها بين أيدينا فلنؤمنها جميعا، وكل واحد منا مسؤول من موقعه على إعادة أمنها واستقرارها وترميم جراحها والدخول بها في مرحلة جديدة تؤهلها أكثر لمستقبل أفضل. عاشت تونس، عاش شعبها، عاشت الجمهورية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.